السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيت باش غادي نعطي واحد النصيحة، وهاد النصيحة هادي يعني الناس اللي كتجي لأوروبا، بخصوص النساء. ما الرجال ملي كتجي لأوروبا راه عارفينها بأنها كتمشي كتقرا يعني دغيا كيدبروا على خدمة عندهم يعني مجالات سهلة ليهم. أما بالنسبة للمرأة هي اللي كتكون صعيبة عليها، والاخطاء اللي كتوقع فيها بعض البنات مساكن اللي كيبغيو يجيو لاوروبا هي انها كتفكر بانها تجيب الطفل هو الاولاني، وهذا غلط كبير. وبخصوص العيالات اللي تيكونوا مجوجين مع اجانب، يعني اجانب راه هو السيد اللي كيكون كيجي عندك جوج مرات في العام، راه ماشي هو الانسان ملي كتبغي تجي تعيشي معاه في دار وحده. راه تيكون فرق كبير. راه ملي كيجي عندك عطله راه ماشي هو الشخص اللي كتعيشي معاه في دار وحده وكتعرفيه وكتعرفي التقاليد ديالو وكتعرفي العادات ديالهم وكتعرفي بزاف ديال الاشياء هادو بالنسبه للبنات اللي كيتزوجوا مع اجانب. اما بالنسبه كذلك حتى مغربي، راه هو ملي كتدخلي للدار راه كيكون، راه حتى الزواج مغربي راه هو ملي كتدخلي للدار مع الزوج ديالك راه تيكون فرق كبير بين الانسان اللي كيكون كيجي عندك مره في العام او جوج مرات في العام، وبالنسبه للانسان ملي كتبغي تعيشي معاه في نفس الدار. هذا راه هذا حاجه طبيعيه. عاد كنكتشفوا العادات، عاد كنكتشفوا التقاليد، عاد كنكتشفوا بزاف ديال الحوايج. المهم الحاجه الوحيده اللي بغيت نوصي بها البنات ما يبغيو يجيو اوروبا، وهذه نصيحه من القلب. انا ماشي تنقول لكم بانكم ما تولدوش، لا، غير الانسان يتريط واحد شويه، يعني واحد العام ولا عامين بيد ما يتمكن من اللغه. اول حاجه هي بانك من تجي لهنا لهاد البلاد، البلاد ديال اوروبا او اي بلد اوروبي كما بغى يكون النوع ديالو، يا فرنسا، اسبانيا، يا السويد، يا النرويج، يا هولندا، يا اي حاجه. اول حاجه اللي غادي نفكر فيها انني نتعلم اللغه اول شيء، لان اللغه هي الساس ديال كل شيء. وعاد من بعد ندير واحد ديبلوم، ومن بعد نقلب ليا على خدمه، عاد نشوف الاطفال من بعد. علاش؟ لان راه هنا في اوروبا راه شخص واحد مي كيخدم راه صعيب عليه. راه مي كيكون هو بوحدو تيكون عنده مجالات باش يدير بزاف ديال الحوايج، ولكن مي كتكون عنده مسؤوليه كتولي بزاف ديال، يعني المسؤوليه كتكبر. بخصوص هنا في اوروبا راه حنا يعني راه هذا شيء معروف، وبزاف الناس راه عارفين هذا الشيء. بانني راه اللي تنقولوا كنقول الصراحه المعيشه في اوروبا راه شويه غاليه وشويه صعيبه، بخصوص في هذه المده الاخيره من ولات هذه البانديمي اللي كاينه، راه بدات المعيشه غدا وكتغلى، والمعيشه غدا وكتصعب. فلهذا كنصح البنات نصيحه، اول ما نجي لاوروبا نتعلم اللغه، ديبلوم، ونخدم ونعرف القوانين ديال هاد البلاد. لان كيكون عليا من الساهل، لا من الساهل بداك الانسان اللي انا عايشه معاه، ومساهل ليك تنتيايا. حيت الا ما تعلمتيش اللغه كتكوني بحال شي انسانه سادين عليك شي قرعه وما كتعرفيش، غير كدوري في نفس الحلقه، وكيكون صعيب عليك باش تمشي للطبيب، صعيب عليك باش تخرجي، صعيب عليك بزاف ديال الحوايج. وبخصوص كذلك باش نعرف كذلك شنو هما القوانين اللي عندي في هاد البلاد. فلهذا خصني نخمم مزيان باش حتى لا قدر الله كان عندي مشكل مع هذا الزوج كما بغى يكون النوع ديالو، كما قلت لكم، يا اما يكون مغربي او اجنبي او عربي او كما بغى تكون الجنسيه ديالو. حتى لا وقع لي مشكل كنكون واحد الانسانه اللي انا يعني بوحدي كنعرف كيفاش غادي نفك المشكل ديالي. اما الا كان معايا طفل كيكون صعيب عليا الحال، وكيكون صعيب عليا بخصوص لما كنتش عارفه القوانين ديال هاد البلاد وما خداماش، كيكون صعيب عليا باش نتاقلم في هاد العالم هذا، وفي هاد العالم الغريب اللي غادي تجي ليه. لان هذا ماشي المغرب مسهل عليك تعرفي هذه المنطقه وتعرفي شنو غديري وتعرفي شنو غديري. راه ملي كتجي لاوروبا راه تيكونوا قوانين اخرى وحياه اخرى، وصعيب على بخصوص المراه صعيب عليها باش تعايش بوحدها في هذه البلاد هذه. فلهذا
يعني خصنا نعرفوا اي خطوه كنديروها، خصنا نعرفوا كي غادي نديروا ليها. بحال مثلا نعرف كيفاش نتعايش، بخصوص الا وقع لي مشكل مع هذا الزوج هذا مثلا وكان عندي طفل، خصني نكون متمكنه، واحد الانسانه اللي قاده على المسؤوليه، قاده يعني نتعايش مع هذا المجتمع، وقاده ندافع على نفسي، وقاده نكون مستقبلي بنفسي لان ما كتعرفيش شنو غادي يوقع، ما كتعرفيش من هنا لقدام شنو كاين. فلهذا وكذلك واحد النقطه بغيت نشير ليها، مي كيولدوا وليداتهم وكيوقع بيناتهم، بين هذا الزوج والمراه كيوقع لهم مشكل بيناتهم، شنو كدير المراه؟ الغلط اللي كدير انها كتبغي يعني تاخذ هذاك الطفل تكون الحضانه ليها بوحدها، فهذا غلط كبير. غير بغيت نوصيكم بان هنا هاد الدوله راه كدير لكم اسبوع ليه واسبوع عندك نتيايا، فلهذا نخلي المجال النفسي انايا كي غادي نتعايش مع الوقت، وكي غادي نخدم ونعطي لوقتي، مثلا بحال ما تعلمتيش اللغه نعطي الوقت ديالي باش نمشي نتعلم اللغه، وكلشي حتى هو نحملو المسؤوليه. علاش اللي غادي تحمليها انت بوحدك؟ يعني لان الدوله راه عاطياك قوانينك، عاطياك بزاف ديال الحوايج. وكذلك كنبغي نوصي الوالدين الله يخليكم، ملي كتبغي تجي بنتك اوروبا ما تدخلي ليهاش في دماغها بانها لازم خصها تولد. شوف، راه هذا غلط كبير كتدخلوه للبنات ديالكم. مين توصيو بناتكم مي غتمشي لاوروبا قول لها تعلمي اللغه، تخدم باش تكون راسها براسها، لان راه هذاك الفكره ديال بانها خصها تولد باش تشد الراجل، راه هذاك غلط كبير. فلهذا خصنا نغيروا شي شويه من الافكار ديالنا، ونغيروا شويه من يعني نحيدوا دوك الافكار القديمه. وكذلك عاوتاني ندي واحد النصيحه للوالدين، الا كانوا ولادكم في اوروبا ما تبقاوش تزيروا عليهم، ما تبقاوش تقولوا لهم مثلا صيفطوا لنا فلوس، صيفطوا لنا، لانكم نتوما ما كتعرفوش نتوما في المغرب مثلا، او يعني في دوله اخرى، او في دوله عربيه كما بغات تكون، او في المغرب، ما كتعرفوش الوضع اللي عايشه فيه هذيك البنت ولا هذيك الولد. كتبقاو يعني تزيروهم بالطريقه اللي يعني كيولي هو خصو يبذل واحد المجهود، وتتكون يعني صعيب عليه، بخصوص يعني البنت، بخصوص الا كان الراجل هو اللي كيصرف عليها ولا هو اللي كيعطيها. كذلك بغيت نوصي كذلك البنات اللي كيجيو اوروبا نكونوا صريحين مع والدينا. كيفاش الصراحه هي انني نقول لوالديا كل شيء، انا راه ها شنو انا راه ما خداماش، راه الراجل ديالي اللي كيصرف عليا، راه ها شنو. يعني الصراحه كتخليك انت مرتاحه، وهذوك الوالدين حتى هما مرتاحين. فلهذا نصيحه مني، من نبغي نعاودها ونعاود نكررها، نبغي نجي لاوروبا، الحاجه الوحيده اللي ندير وهي نتعلم اللغه. الاولاد نخليهم هما يعني المرتبه الرابعه، كما كنقول المرتبه الاولى نتعلم اللغه، ندير الدبلوم ديالي ونخدم، وعاد الاطفال. واش يعني النصيحه ديالي يعني بغيتو تاخذوها بمحمل الجد، لان راه اوروبا صعيبه، وبخصوص حنا هنا في السويد صعيب بزاف باش تاقلم مع هاد الجو، وتاقلمي مع هاد الحياه. وهنايا الناس راه كما كيقولوا بزاف ديال الناس، يقول لك الناس هنايا راه ماشي سوسيال بحال فرنسا، بحال اسبانيا، راه بحال راه هنا شكل اخر، هنا حياه اخرى. فلهذا كنتمنى من البنات ياخذوا بهذه النصيحه، وتبارك الله عليكم والله يحفظكم. نسيت نقول لكم واحد الحاجه، واحد النكته بسيطه كانت وقعت ليا من جيت لاوروبا، انا غادي غير نقولها لكم باش شويه حتى هو يكون شي شويه ديال الضحك والفرفشه. انا من جيت لاوروبا طبعا من جيت لاوروبا كنت ما كنعرفش اللغه، كنت باغا نمشي للطبيب. الوغ راجلي كيكون خدام ما كيكونش عنده الوقت باش يديني للطبيب، قال لي دابا كيفاش الحل؟ قلت ليه الحل هو انك غادي تقول لي، غادي تكتب لي. كنت ديك الساعه يلاه بديت الاسافي،
وقلت له غادي تكتب لي داكشي اللي غادي نقول للطبيب، وفعلا كتب لي داكشي اللي غادي نقول للطبيب. ومشيت عند الطبيب. ملي دخلت عند الطبيب قال لي هاي، قلت له هاي، قلت له فهمت. بقى كيشوف فيا الطبيب، قلت له عرفتي اش غادي دير يعني بالسويديه، قلت له بلاتي صبر انا غادي نقرا عليك شنو عندي انايا وانت عارف. بقيت نقرا في الورقه، الطبيب بقى كيشوف فيا. الطبيب عجبته الفكره انني يعني الانسان يعني كيحاول بما امكنه باش يتعلم اللغه ويدابز مع الوقت. فهذه من الطرائف اللي وقعت لي باش جيت للسويد. يعني كانت واحد النكته زوينه، يعني طريفه عمري ما غادي ننساها في حياتي. وبزاف ديال الطرائف اللي وقعوا لي باش جيت للسويد يعني، وما كنعرفش اللغه، نمشي نتغدى ونمشي هذا، وكان صعيب عليا، وكنت كناخذ الورقه دائما ونقرا شنو غادي نقول. يلا تبارك الله عليكم، الله يحفظكم، شكرا، بارك الله فيكم.